السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مشاهدين ومتابعين قناة زين المنوعات. طبعا في المقدمة، طبعا أنا رحت لبغداد، أنا من البصرة، بصراوي يعني أكيد. رحت لبغداد وطبعا التقيت ويا عمار ماهر والتقيت ويا علي شاكر اللي يوميات واحد عراقي. وما حصل لي شرف اللي التقي مع بعض الشباب مثل طه البغدادي، مثل بعد هواي شباب، يعني ما حصل لي شرف اكيد، يعني اللي حصل لي شرف اللي التقي وياهم وهاي، فما صارت الفرصة. طبعا كملت تصوير بسيط لعمار ماهر هيك يعني شويون، وتصوير بيني وبين علي شاكر، وردت طبعا اروح لطه البغدادي وما حصلته. زين، فصارت يعني مش شغل عنده وهاي، فما حصلت يعني اللي ما اقدر هو يقدر يتواصل وياه وانا ما قدرت بعد اتواصل وياه. وزادني شرف اللي شفت حسوني ابن الزعفرانية، طبعا صديقه هذا قديم باليوتيوب، فالحمد لله اللي انا شفته على اليوتيوب وشفته بالحقيقة وزرته طبعا هناك ببغداد، اكيد اللي هو صاحب الكرم واكيد ضيفني يعني، ومثل عمار وعلي شاكر، يعني امانة خوش ولد يعني خوف يعني مثلا تشوفهم بالفيديوهات وعلى اليوتيوب ومثلا شخص ينتقد شخص وما اعرف شلون، بس بالحقيقة الله اكبر شيء ثاني يعني. ما اعرف يعني شلون بعد اوصف لكم الفكرة اللي شنو، يعني شيء عجيب من اخلاق واحترام وتقدير، ويعني هواي هواي الملقى، يعني هواي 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 امور يعني. زين، طبعا اليوم انا رجعت من بغداد ونفس اليوم صورت هذا الفيديو. ولا زال اقول ان انا طبعا جدا اسف على عدم التواصل وعدم نشر الفيديوهات على القناة. طبعا اكيد انسان وكل شخص عنده مشاغله الخاصة، فانا اكيد عندي مشاغلي الخاصة فما اقدر اتواصل وما اقدر اصور بعض الفيديوهات. شكرا لكم المتابعة، تابعوا ويانا الفيديو. هلا الله يسعدك، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون امورك؟ شلون عافيتك؟ شلون امورك؟ الله يخليك. انت تسوي مقلب ما صار، حرام ما درت وجهك. ما قاعد اصور فيديو؟ شلون صديق؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ اصور لا لا اكيد. شلونك؟ شلونك؟ شلون عافيتك امورك؟ السلام. الله يسلمك. هكذا كلنا نصور ويا الابي. ويا الثقيل مالتكم؟ الحمد لله. ويا الثقيل؟ طلع طول، انا عبالي اطول من عندي. لا شوية شوية، لا شوية اطول من عندي، شوية اطول منك. هذا متابع من البصرة. اكيد اكيد. سلام غالي. اهل البصرة شلون اهل البصرة؟ والله نحمد الله ونشكره. نشكره ابو جاسم. انا بالامام صليت طبعا. نعم. هاي الصورة اللي هاي اكو بلف، اكو بلف ونص صغيرة. بس خلينا نسحب. يعني كابلت. صور؟ زين ليش صور؟ نسوي بيك مقلب يعني، تحجب ما نسوي فيه. هذا تعرفونه لو لا؟ هذا الخابص الدنيا كله مفتهمين غلط، كله هو شوفوا. علاوي شلونكم؟ شلون صح؟ وهذا طبعا يوميات واحد عراقي اللي كيف خابصنا اللي مفتهمين غلط ما غلط. صحيح. شلون البصرة؟ البصرة؟ تعال طب للبصره وشوف شنو. انا اذا اجيكم وين؟ ثلج ثلج والله انا جيت بغداد. ابرد يعني من البصرة من بغداد؟ انا كملت تصوير بعد. جيت من البصرة زين، طبيت بغداد احتريت. صدق؟ والله البارحة وامس كلها اشتري هذا الجاكيت حارة. احتر والله حارة. صحيح، كل ما يعلف يطلع كذب هو. شوف هاي بشهادة. شهادة، بس والله العظيم احتريت. ايوه حر اكيد. اول تمس انا مخلي يم بطل الماء يمي زين، ورا نص ساعة والله جمد. صدق؟ والله صار ثلج. وفاطمة الزهراء صار ثلج. حلو. البلد اللي بالبصرة طبعا عجيب غريب. يعني مو يقولون بصره جنوب وهاي السوالف وهاي، لا. والله العظيم ثلج. عاد نجي ونشوف. المهم هذا علاوي تشوفونه. إيه. والله العظيم تواضع مو طبيعي. زين. حبيبي. وصار صاحب كرم وضيفني زين والله، حتى جاب لي ريوق 8 خلف قوات ما طلع. إيه. ماشي واحد شاي لا تنسى. شاي والله شاي، بس اكيد هو يعني خوش ولد ومؤدب. والله هذا يعني خجلان. لا، خجل. امسح العرق، امسح العرق. إيه. شوف التصوير طبعا يكون على الكاميرا. أنا مو أنا متعلم ابو على الكاميرا، فدائما ابو على الكاميرا، ابو على، حتى مرات في الافلام ابو على الكاميرا، يقول ليش ابو على الكاميرا معاود؟ يقول لي ما ادري. لا اكو فد شيء يعني انا خاطر ببالي. إيه. اذا واحد يعني قاص صوره. إيه. زين وهو جاي يشوف على الكاميرا، علق الصورة انت إيه، إيه. تباوع عليه، ليش جاي يباوع لك؟ ما اعرف ليش. ليش ما أبو على الكاميرا. وش ليش يحس انه يباوع لك اصلا يعني؟ لو وين ما تروح يباوع عليك، يعني تروح من هنا يباوع عليك. يباوع ليش ما له ليش يسوي؟ عدسة من تباوع عليه صار العدسة شلون كانما مسوي يباوع عليك هي العدسة. اي طبعا. لما تلتقط الصورة تحطها في اي واحد يباوع على الصورة تلقاه يباوع عليك. أكيد. بس لو مباوع على هاي الصفحة ما يباوع عليك. لو ما يباوع على العدسة حل السياسة. تلتقط له صوره ما يباوع عليك. شو اخبار التطور؟ والله زين، انا ليش تبدل الموضوع؟ مو دك سياسة يعني زين. هو غير الموضوع يعني. إيه. طب والله انا ما احب الطوبه. اكره الطوبه يعني صراحة. والله صديق صاحبي طبعا هو اموت من الطوبه، ما احب الطوبه والله العظيم، حتى بالبداية ما العب طوبة، بس هو انا إيه. قبل تقولون كذي هو يلعب game كذا. ما العب طوبة والله، انا العب طوبة. اي بس مو طوبة اكيد يعني. ما يلعب يعني. شوف طلعت هاي كلاش ما ادري شنو. اي فهذا يوميات واحد عراقي، وطبعا اكيد اللي تشرفني. انا واحد عراقي انا، بس عندي قناة اسمها يوميات. لا هو يوميات هذا. يوميات هاي صعود حتى ما يمشي ما تطرش له هاي يوميات. سالت الحجي إيه. هذا بالركن هذا بيتكم، قلت له وين بيت علي شاكر؟ قال لي يا علي شاكر. إيه. قلت له هذه اللي نزل فيديو، قال ها ابو النت. والله ابو النت. كل ما يشوفني ايش عنده. اي والله ها ابو النت. قلت له ابو النت. ابو النت. قال هذا ينزل فيديوهات وما ادري شلون. قلت له يا حجي، قال لي انا قلت له مفتهم غلط. انا صدق؟ والله قلت له مفتهم غلط. قال لا عاد شلون عمي مفتهم غلط هو؟ قلت له هو نزل فيديوهات مفتهم غلط. والله. ايوه. ودلاك قال لك هذا. اي قال لي عمي تشوف هذا البيت بصف، مو هذا بصف عندنا اللي كبار، مو هذا هذا خو اقول ذاك، مو هذا بصفة، لا اللي بصفة بيت هذا اللي مصبوغ بابا احمر. وكان ابيض. اي انا قلت له، قلت له والله العظيم، قلت له هذا كان ابيض، اتذكر عليه كان ابيض. هو اول مرة، هو اول مرة والله. للفيديوهات للفيديو. اي بس يعني شارع طبله وهاي ترى ما ما زين قلت له بعدين يجي قلت خله نام. صدق؟ والله قلت هذا يجي. مع الاسف عليك هسه تاخذ العنوان مال الطاولة غير قبل. هسه طلع لك العنوان بس دق عليه يطلع لك. هسه راح يروح يم طه. احسنت. راح يروح يم طه، اختصرت عليكم السالفة. اي ليش اطول وانا اقول روح على طه واركب التاكسي وما ادري شلون. يخلص منه يطلع يم طه. اي بعد في طب يطلع يم طه. مو متكل طه واخوه يعني هم اثنين. الله الله الله. اظني. لا والله صدق خوش ولد وامانه يعني، تشرفت بمعرفته واكيد تشرفت بمعرفته يعني، اكيد يعني ايش عجب له؟ اكيد يعني. والله العظيم ضيفني وكرمني ويعني لا ما اسوي له حتى من اجي يعني حتى فعله يعني حتى اعطاني 5000 وقالها مال التاكسي. الله شوف خوش ولد حتى اعطيته الكرامة كيف لا تشذب. وصلت عليهم. يا اصلا اتصل فيديو بعد شوي طلع. هلا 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 هلا. سؤال باعتباركم تريدون تسالون. مولد النبي. مو بس برضه صرت اولا خواستم يقول انا اجت من العراق خاصة بغداد ما اعرف شنو. شبا دل سیاه هوایی شده بره قابوس امام رضا، اما هی فکر می‌کنه اونجا جای کفتراست. آخه من کجا برم؟ یک کلاغ که من که توی سیاهی ها از همه رو سیاه ترم، میونه اون کبوترا با چه روی ببرم؟ من که توی سیاهی ها از همه رو سیاه ترم، میونه اون کبوترا با چه روی.